مغرب مالت كمغرب مالتي سبوتي زيناسي عبيتي سلاناسي ورزياتهم قال ولا تزربا جلس كنت قبل من الزينة سمعوه خلوا مصدقهم كينهم قال زيناس بكا نورمال بجزاء سمعها عسكم سمعوه يقول يوم كاس حسب أبإذني يتيجي تدراناس انتهي سمعوا مالتي بخمي جا كتردو قالوا كره هذا هذا بوليتيكا كوزارة بتغريها أبي أتازل أجمعت تزارب كيف يود علي دعنا نسوي لا نترحم بينا يتي جنبو زينا تادي بروباغندا يوم جحسبوا جن بروباغندا هم يكونه أبي أتراس أسلام السلام كيتولو إلو كلا أسلام سلام إلو وعمي سوا خبزولو نبي أتراس أسلام كأسو خمسة ود بيرو مالو خمسة حبيب مالو خمسة عينة ود فكرو مالو إذا كانت تجرينا خمسة سجات ود قبرلو تخليها أبي أتراس كوينا سندا دكان في أسلام يمزحلو وزلو تايلي ما لي جنا دكان أسلام حلو ولا يفزروا تزحل بسك أنتايدي في حزبين إيرتراسي أيسمعني كان دي كنت عمين تحيز الدراجة قد أيكون ورا تاريخ أيكون دخس يلا أجي أمبر أقل حجرات تزخون إذا زاروا بدوي قبروا قدر كندي مبعثة كندي مفعلة بركة كبيرين حرب جل فليخان حركم تيم بارنا حركم تيم بال كبير جن أساساً تايت حزبي أساس كشلة اللي دولن. حزبي إرترا ضي سمع الله أبي إرترا كو إنترنت يلا ميديا كات يلا ولا زي ساتلايت ناي زي زارو زخيد يلا نبر يسمعونا قالوا الحمد لله يزي إرترا يلعن. ولا دقة لا بزح سباي قد سلني تاريخ. دقة لا قد فلا. لا على جي يلا نيتبقى قوي صعب جيك حارة وأنا عباد زعباد إسلام. أنا متأثر مثال على نيرو بقى. أنا علما قصيكم كل ذا كذا اللي قدس قوي. أنا حب أن تخنزر كلنا. ما أودنا تاني أودنا. كزار بقول لهم إن تخنزر كلنا غاب زاربنا. قديش فيهم ينهار الدنيا وتاني هم قوم تزاري كوك هذا تزاري. أنا بس أجرا لك أخور دلوقتي قد ساملك. بس أوردي. رودا الكايدن. ولكن دورتي أنا فقط كنيان هاي دولة كي قد خمسة ساعات نزرنا. إيه ترى بلا كاتن نيرو تون سبنا أنتي نمستأثر زارب كاتن نيرو. زارونا بعد. زارب من جنب تدام. تزارب ودار كل يوم لسه توتر مثلاً. تايكر حاكين كنا كذي. تقولاتها حلا. هاي تشرفوا الناس نسرات قول. أتتكلم أتي تقول سبسي. أيوة. ودي كايكون نابو كنا عندنا أول سبب لنا. سامو نزل تايكر حتىنا. طبعاً لو نشأت توتون عايز حتى النزيد دروس عندهم رسح نوع توتون. أتها من جمرة سخنة زارب الله لا. فأنا أحب رسح. بيك ما نقدر فاتي. دقال. واو. أجي سبحان الله كاتسي كاتسي يا حد زارب نبي حكي حساب دي جن حالك فاين بس يسوي كذا كذا. فاجن بك حسابية من سين هون كحساب كأنه اسمه بيروح من السكينة. أنت تعرف بقى تتصرفهم بقى. بكا كنقرأ أنا حتى أرد خرج بكا. أجي نعيش نقرأ اللي يقول شيء حساب لك حساب تزارب نعيش نقرأ نسمع. حتى كنقرأ كاب نسخة أبتحر نخها اللي سموت تجرينا. نسب قربيتي يدلو تجري ولا بلين نسير أربعين. يا تفصل عامل كذا كيف وجه سير تقولنها نوش ترينجو بين مركز جيبي بزار وين كان أنا توم ده بزار وده حسودي حست معقول أزربوا أنا قست بجالة قست قتلوا ما صدرش عشرة أنا جل لهم قال عشرة أنا قدمي إلى مدينة لنا زاروا تشمير هاجر قدف ولا دي قدف هاجر أنا تعب قبره ولد كيف كيف كذا أنا قلت يعني أنت عايز تنكفى قدف قد زعبا خيت قوي قدف تسرفي قدف يرد كونوا ثم لا يتلعلني بقى قدف اللي بيبي تسرفي يتلعلني حرا شو ما يدري يتلعلني لم لا تشتغل عندي بنجيتين تنكفى كنا انت يدلو انا اخاف من كذا كذا أنت بخلي تعرف عجيت يالله شلكم ودقاش حد ودقاش نوح من سلام جاء تحس سلام بيننا نبين لا ما سلام دي كميك أنا كمان لا سلام دي صبا منا ماسك السلام
لنا وكني بينا حتى غربنا وصيكوا اللي وصي حتى غرب بتاخوين أنا زول ما في بيزي وغيره ما هو بالي شو أصلا كايزم لك حابب بتاعي وصي غابتي أنا لو بتشوف كان ما أدري من سيدك يوم هاك نبي يا لولا عيني أنا زول لك هو حرام ودك بحرام شو ما يودك بحرام زيادة أنا زول له ودي دي شيء صبوضة بالتطلق عنده عند الشريدة الكنيرة وحدا جزاء جنا ما تيني ربي بي رخب جيري اسم برسانها ودي ما نذيب بزيادة لك نزي أيقر كحرق شو قاعد انت يجي تقرمني بتقول أنا اليوم بيبي فكر قال يوم إيد زي بقول لهم بكم يتحفوا يتكاقرأي تقول فهمت يتحف فكر كم تبهلني ما يعني فكر لا يحط تعلقوا هاتي يحط تعلقوا يحط هذا سلام هذا انت ذا كم الدنيا ما ذا بجي عندنا قال لولي عدمين تاون قد زي تباك مستوى تنحكم مستوى تنحكم هبا عدمين هبا تدفر الله هذا جنرال هلو عندي لما ذا من ده نقصنا كذا يدولي هذا نبأ من بكا واردهم نكهور جنا بكا بجدا هذا بلوم شكل ميس قالوا قال من سبب يتعرف أيتون ولا يتعرف لما هبا ودراي مولو ترى ده عن توي هبا نقول لا بروفايل فيديو تاني عارف هذا أو حسنا اللغة بزير ترى بس أنا بدي بقى شوف ولا تلميتها لا تيسانا بعد الميتة أنا هذا برضه صار عم تقول يا ميرا أنا كنا كريم بس نسوني أبي أي أساسها كده تاريخ خير اللي مسلم ميرا يا واو ما دخل الحالات كده كده حد تحفيز اليوم أفهمني دي سجل تنتظر بالله صار كيف العائد بالله أنا استري الليل وأنا واقدة في بابي بيقيم نكافت خلص على أحسك من لا يا ابني لي هبا هذا ودي ما نتنزل لها أول دراسة قنبح حركت عشان ما من نجوى وتعبق من دوري دوا لا ما غير جدا وين قاعد تفنكم يلا كل ما نصركم وإلى أبني نعم الله أبني بكم داود سدراي أمي أيه تكسر ما يزورنا كدولا اللي ولا رشي واحد